اه يا جماعة، عشان ناس كتير سألتني، ده لسه فاتح كيس دلوقتي اهو، تمام، بس هو لسه مجمد، هاخد منه شوية في طبق دلوقتي ونوقف الكلب ونشوف هياكل ازاي. بصوا هناخد كده، هناخد اللي جاره وبعد كده ناخد لكلب كبير، ناخد شوية صغيرين خالص كده اهو نجرب. شوية صغيرين خالص اهو، من غير اي سوى ولا اي حاجة. الجرو اللي هاكله ده، الجرو ده اللي هياكله عمره يعني 65 يوم، 60 يوم في الرينج ده اهو. المفروض اصلا ما واكلش الكلب والاكل مجمد كده، المفروض بسيبه يبرد شوية. بص الكلب اصلا شم ريحته الكبير ده، عايز ياكل ازاي؟ بص الصغير جاي ازاي على ريحة. بص هحط الصغير واكله. استنى، جامبو ستيك، جامبو، بص جامبو. طب يمكن الكلب ده مثلا انا مجوعه ولا حاجة، عشان مثلا يبقى عامله خدع عشان الناس تقتنع بالاكل. لا، انا هوريكو الكلاب التانية هتعمل ايه. الصغير، بص الكلب الكبير اصلا راح ياكل، على فكرة لسه مكرم من شوية يعني، بس هما بيحبوه الاكل بصراحة جامد. دقيقة مش هتلاقي الطبق ده اصلا موجود على قدر حاجة. تمام، هوكل الجراوي تانية ونشوف برضه.